Les acides aminés ou الأحماض الأمينية متكونين من une chaîne principale لاصق فيهم un radical. La chaîne principale هي متكونة من NH2, CH et COH. عندنا 20 radical معناتها 20 acides aminés مختلفين، 8 essentiels، زوج semi essentiels et 10 non essentiels. عندنا واحد لاستوس باش نحفظوا هاد الاسماوات، mais le dans la valise il fait trop d'histoire d'argent. méthionine, leucine, valine, lysine, isoleucine, phénylalanine, tryptophane, histidine, threonine et l'arginine. Classification. عندنا polaire et apolaire. نبداو بالapolaire. عندنا aliphatique 7 acides aminés, aromatique 3 acides aminés فيهم cycle benzène. polaire عندنا chargé négativement ou positivement. نلقاو زوج في النيجاتيف et 3 في البوزيتيف. في النيجاتيف COH يتحول CO- و البوزيتيف عندنا NH2 يولي NH3+. نون شارجي معناتها ما فيهش الموا ولا البليس، كاين 7 اسيد اميني فيهم ان جروبمون الكول ولا ايتول. نبداو بلا بولير اليفاتيك. عندنا الجليسين، الانين، فالين، لوسين، ايزولوسين، ميثيونين، برولين. الجليسين هو اسهل واحد فيه غير الاش. الكربون تاعنا الي سيميتريك، ما عندوش une activité optique، ما عندوش تما امتصاص الضوء. لالانين فيه غير CH3 تاني، هادو فيهم هما سهلين كاع، لالانين اي الجليسين. الفالين فيه CH ولاصق فيه 2CH3. لوزين عندنا لوسين فيه CH2CH وخارج منه CH3. ايزولوسين فيه CH اصبروا فيه CH2 CH3 وفهداك CH لاصق فيه CH3. شوفوا يبدا مع الاول CH بعد CH2 بعد CH3 وهدايا خارج منه CH3. الميثيونين دوك، الميثيونين هي رميزة الانطلاق معناتها AUG، عنده سوفر اللي هو الاس. شوفوا كيفاش جاي CH2 CH3. البرولين هو لو سول اسيد اميني الراديكال تاعو يدير ليزون افيك لا شين برينسيپال CH2 وهنايا في بلاصه ما يدير NH2 يدير NH برك. نجوزو ابولير اروماتيك فينين انانين، خارج منه CH2 اي ان سيكل بنزين. هذا كيما هو برك خارج منه ان واش تريبتوفان. هذا فينين انانين اي هذا تيروزين. تريبتوفان CH2C هنا يدير دوبل ليزون ويدير الاش ويخرج منه NH، ومن بعد هنا يدير ان سيكل بنزين. نجوزو البولير شارجي. عندنا لاسبارتات الجلوتامات في النيجاتيف. لاسبارتات كيفاش جاي CH2CO- والجلوتامات جاي CH2 CO-. ليزين دوكا عنده 4 تاع CH2 ولاصق فيه NH3. شوفوا CH2 NH3+. الارجينين هادوما هاد 3 جايين في البوزيتيف. الارجينين CH2 NH ونديرو سي ونزيدو نخرجو 2 NH2. عندها 3 تاع CH2 خارج منهم N C N هذا يدير 2 معناتها NH2 وهنايا تانيك NH2 وهذا يدير NH. الاستيدين ما في حتى عفسه باش تقدروا تفهموها. CH2 ديروا هنا C بعد CH N CH NH هنايا يدير اون دوبليزون. بون عندنا 7 راديكال ايونيزابل و 13 راديكال نوتر تما نون ايونيزابل ولا نون شارجي. عندنا التيروزين و لاسبارتات. شوفوا هنا ندير لكم هاد الشلطات معناتها ايونيزابل. عندنا التيروزين، لاسبارتات، الجلوتامات، الليزين، الارجينين، الهيستيدين وعندنا السيستيين. هايليك تلقاو الريزومي في انستا. كي كملنا مع لي بولير شارجي نجوزو بولير نون شارجي. عندنا لا سيرين، تريونين، سيستين، اسباراجين اي الجلوتامين. السيرين فيه
CH2OH groupement éthyl, thréonine CHOH لاصق فيه CH3, cystéine CH2CSH, l'asparagine CH2CONH2, glutamine CH2CH2 CONH2. Donc les acides aminés ont des propriétés. نبداو l'acido basique. Lorsqu'un acide aminé est dissous dans l'eau, il existe en solution sous forme d'ion dipolaire zwitterion. معناتها zwitterion peut réagir à la fois comme un acide ou une base, معناتها وظيفة انفوتيرية. acide معناتها donneur de proton يمد ال H, و une base معناتها récepteur de proton تستقبل ال H. درت لكم مثال هنايا. دونور معناتها شوفوا كيفاش جاي في لا فورم زويتيريان تاعو يكون فيه دو شارج بوزيتيف ونيجاتيف، ومن بعد كي يكون دونور معناتها هو اللي يمد الاش يجي من هاد الجهه ادروات، والريسبتور معناتها كي يستقبل معناتها لا فورم زويتيريان نزيدو لها الاش باش يولي لنا باش تروح هذيك لا شارج نيجاتيف يولي لنا chargé positivement NH3 au plus. Les substances ayant cette double nature sont des infotères. Cas d'un acide aminé à radical non ionisé. Bon, باش تفهموا هذه عندكم واحد الطريقه باش تجيكم سهله. عندنا un acide aminé sous forme neutre. عطينا مثال تاع الجليسين اللي لاصق فيه الH. شوفوا لا شين برينسيبال متكونه من NH2 CH COH، نديروا لها الH ما فيها حتى اون شارج ني نيجاتيف ني بوزيتيف، ومن بعد نخيروا السونس تاعنا من اسيد باز ولا من الباز لاسيد. نديروا هاد الاخر فونكسيون تاع الفا COH و فونكسيون تاع الفا NH2. هنايا يمدونا البيكا تاعنا، سي با لا بين تحفظوه، دوك نمد لكم اون ميثود. الفونكسيون الفا COH والالفا NH2 هي مرفوضة على الكربون الفا. ياك الكربون عندنا كربون الفا، من بعد كربون بيتا، من بعد كربون الفا بريم، قاع نديرو في لا فورم نوتر. ومن بعد هاتيك هنايا مادام رانا في الميليو اسيد سما يتصرف تصرف اون باز. كي يتصرف تصرف اون باز معناتها ريسبتور دو بروتون، ما يقدرش يدير COOH بلس، ما يقدر يدير NH3 بلس. هنايا شوفوا في لا فورم زويتيريان عنده دو شارج معناتها غليسين بوزيتيف اي نيجاتيف. شوفوا فيه ال NH3 بلس اي CO-. علاه درنا هكا؟ باسكو عنده البيH دو ميليو محصور بين 2.36 اي 9.31. معناتها راهو يلعب دور لاسيد في ميليو بازيك و باز في الميليو اسيد. هذه هي واش معناتها. ودوكا في الميليو بازيك معناتها كي نروحو من فوق 9.31 عندنا ميليو بازيك باسكو راهم الجهه تاع لا باز، قلنا بلي من لاسيد حتى لا باز. في الميليو بازيك جو ان رول دان اسيد معناتها بيردر ان بروتون، هنا يفقد بروتون وهنايا يكتسب بروتون، معناتها يولي شارجي بوزيتيفمون. بي دو ميليو كبير على 9.31 معناتها يتشارجا لنا نيجاتيفمون، وهذه تقعد NH2. هاي اللي تقعد لنا NH2 وهنايا يتشارجا لنا برك نيجاتيفمون. عندكم واحد لاستيوس باش تعرفوا لي بيكا. تو لي زاسيد اميني البيكا اللي يكون قريب من زوج معناتها نديروه الفا COH، والبيكا اللي يكون قريب من 9 نديرو الفا NH2. الفا COH هو اللي يجي صغير من 2 pH دو ميليو صغير على زوج، وال pH كي يكون كبير على pH دو ميليو كبير على 9 معناتها نديروه ميليو بازيك، نديرو له من الفوق الفا NH2 معناتها بير دان بروتون. نوسيون دو pH isoélectrique. là عندنا l'acide aminé sous forme zwitterion. ندو l'exemple تاع الجليسين محصور ال pH du milieu بين 2.36 و 9.31. كيفاش نحسبوه؟ نديرو هذه زائد هذه قسمها زوج. عندنا هذا المنحنى اذا ما مدوناش الاخر نديرو النقطه الانعطافيه بوين دانفليكسيون pH. عندنا 13 acide aminé الراديكال تاعهم اللي نون ايونيزي قلت لكم قبل. البي كا 1 بلس بي كا 2 على 2 هذه هي.
وعندنا cet acide aminé الراديكال تاعهم ايونيزي معناتها عندنا 3 بيكا نديروا لهم ديسوسياسيون 2 بيكا. كيفاش؟ عندنا واحد لاستوس اللي هي glutamate l'aspartate lysine arginine histidine ندو توجور البي اش اي اللي قراب معناتها مثلا عندنا 2.18 8.95 10.53 ندو 8.95 ولا 10.53 باسكو هما اللي قراب ونقسموهم على زوج. تيروزين والسيستين انا شفت باللي ندو دائما اللي صغار مثلا عندنا 1.96 8.18 10.22 ندو هادوما اللي صغار. propriété physiochimique عندنا la solubilité تنقص la solubilité معناتها الذوبان avec le nombre de carbone تسمى كل ما كان الكربون طالع كل ما كانت la solubilité ناقصة. elle est bonne dans les solvants apolaires معناتها غير المستقطبة peu soluble dans les solvants polaires. عندنا la méthode de chromatographie de partage ولا sur papier ولا couche mince. نفهمكم الطريقة. ندو ان ميلونج نديروه في فاز موبيل وفاز ستاسيونير. هذه فاز موبيل وهذه فاز ستاسيونير. هاد لي فاز موبيل وفاز ستاسيونير عندهم دي فورس بيناتهم. الموليكول va se dissoudre dans la phase mobile et se déplacer vers la phase stationnaire. معناتها تدوب ولا تنحل في هذيك لا فاز ومن بعد هذيك تنتقل لا فاز ستاسيونير. دوك نوريها لكم. هنا زعما نديرو ان بابي وعندنا ان بول تاع الماء باينه بلي هذاك الماء يعاود يطلع للفوق معناتها عندنا لا ميغراسيون. شوفوا واش قلنا هنايا. C'est une méthode de séparation des acides aminés en fonction de leur solubilité dans le milieu. معناتها هي طريقه نفرقوا بها لي زاسيد اميني على حساب كميه الذوبان تاعهم في الميليو. كل ما كانت solubilité طالعه كل ما كانت la migration طالعه تانيك. permet l'identification et le dosage de différentes composés de mélange. هذه شرحتها لكم. عندنا الكروماتوغرافي دو بارتاج فيها une phase mobile و phase stationnaire. قلتها لكم هنايا. فاز موبيل هي متكونه من ليكيد و فاز ستاسيونير ليكيد سوليد. شوفوا ناخذ مثال تاع ليكيد سوليد. ليكيد هو سولفون ولا الماء و سوليد معناتها ندو البابي. كي نديروا البابي في سولفون تاعنا لي موليكول لي بلو بولير اللي عندهم اقطاب بزاف يطلعوا الماكسيموم يتصرى لهم اون ميغراسيون. النيدريدين colore l'acide aminé bleu violet. Les propriétés optiques. Les acides aminés ont le pouvoir d'absorber la lumière. يمتصوا الضوء. La longueur d'onde. الأشعة البنفسجية. يكون عندنا un faisceau lumineux ولا longueur d'onde différente. شوفوا عندنا دلتا 1 دلتا 2 دلتا 3. هذاك الأسيد أميني يمتص زوج ويخليه الألفا 1 ولا الألفا 3 يجوزوا. Spectrophotométrie, c'est une technique de quantification dans un appareil spectrophotomètre qui détermine la concentration de l'acide aminé en utilisant propriété d'absorption de longueur d'onde. Donc نشرح لكم هاد la technique. تكون عندنا une source de lumière. يجوز par un faisceau lumineux. يكون عندنا un concentrateur. هذاك الضوء يجوز par le prisme. ما يمتصش قاع الضوء يمتص زعما اون كولور. يكون عندنا اون انتنسيتي اي زيرو بعد تجوز تولي اون انتنسيتي اي جوز بار لا كوفيت فيه لي اسيد اميني ابسوربي لا لوميير بارسيالمون تمتص الضوء جزئيا. جينا واحد لا فالور نسموها دونسيتي اوبتيك. باش تفهموا اكثر عندنا لا لوميير نديرو لا لوميير جوز بار هذيك لا كوفيت اللي فيها لي اسيد اميني من بعد تمتص الضوء جزئيا يخرجوا بلو كلير على هذه المسافه تاع لا كوفيت هي لا لونغور دو لا كوف دونسيتي اوبتيك. هذه واش لازم تعرفوا كاع فيها هي لا لوا دو بير-لامبير. لا دونسيتي اوبتيك ولا لابسوربانس فيها لا كوفيسيون دابسورباسيون موليكولير اللي تتقاس سنتيمتر مربع على المول نضربوها في تراجي اوبتيك اللي هو هدايا. لا كوفيسيون دابسورباسيون تكون كونستانت
يعني في لا concentration تاع la substance dans la solution تكون بالمول على اللتر. دوكا l'absorbance des acides aminés aromatiques نعرفوا بلي الماكسيموم d'absorption يكون في 230 نانومتر كاع لي زاسيد اميني. بصح تيروزين وفينين انانين وتريبتوفان عندهم une exception، عندهم deuxième pic d'absorption في 280 نانومتر. شوفوا الفينين الانين يهبط من بعد يعاود يطلع كيف هذاك تيروزين يطلع بعد يهبط بعد عاود يطلع في 200 تقريبا 280. المهم عندهم ان بيك دابسورباسيون. تريبتوفان تانيك يطلع يعاود يهبط يعاود يطلع معناتها كاين ان ماكس دابسورباسيون. شنو هي الحاجه اللي تجمع بين تريبتوفان تيروزين وفينيلالانين؟ انه عندهم ان سيكل بنزين في الراديكال تاعهم هو اللي يخلي عندهم دو بيك دابسورباسيون. ندوزو البروبريتي الكتريك. L'électrophorèse ou la ionisation. Principe تاعها هي la méthode de séparation qui se base sur la différence de charge électrique. عندها deux charges positives et négatives. هذا يسموه l'électrophorégramme. Comportement électrophorétique, la charge de la particule est en fonction de pHI et du pH mètre du solvant. واش معناتها هادي؟ معناتها كي يكون pHI صغير على pH du milieu معناتها عندنا forme anionique acide aminé négatif migre vers l'anode. l'anode هو البوزيتيف. معناتها كي يكون عندنا نيجاتيف الاسيد اميني نيجاتيف معناتها يروح الجهه بوزيتيف. هذه قريناها في الباك. pHI كي يكون كبير على pH du milieu يكون عندنا فورم كاتيونيك اسيد اميني يكون بوزيتيف معناتها يروح للجهه النيجاتيف معناتها يروح لا كاتود ميغر فيغ لا كاتود. كي يكون pHI تساوي pH du milieu معناتها فورم زويتيريان الاسيد اميني يكون ما عندوش اون شارج معناتها زيرو aucune ميغراسيون معناتها ما يروح ني ا غوش ني ا دروات. هذيك التجربه اللي نديروها كي يكون نيجاتيف يروح فيغ لانود بوزيتيف كي يكون بوزيتيف يروح فيغ la cathode اللي هي négative. La vitesse de migration sera proportionnelle à la valeur de la charge électrique portée par l'acide aminé. واش معناتها هذه؟ يكون l'acide aminé عنده une charge positive وحده معناتها la migration تاعو تكون أبطأ من كي يكون عنده deux charges positives vers la cathode اللي هي négative parce que هو positif. وكي يكون عندنا l'acide aminé عنده une charge négative وحده تاني كي يكون أبطأ من كي يكون عنده deux charges négative اللي راح لانود اللي هو شارجي بوزيتيف. كي يكون عندنا pH du milieu 6 و pHI الأول 2 و pHI الدوزيام 3 شكون اللي راح يميغري فيغ لانود بلو رابيدمون؟ هو دوزيام. علاه باسكو كاين لا ديفيرونس زعما نديرو pH du milieu ناقص pHI تعطينا 4 وهنا 3. الربعة هي الكبيرة تسمى هي اللي تكون أسرع. طابلو إلكتروفوريتيك عطاونا البي اش تاعنا 7.6. لالانين البي اش اي تاعو 6.02 معناتها جاي اسيد شارجي نيجاتيفمون يروح فيغ لانود. الارجينين كبير على 7.6 تسمى راهو في ميليو بازيك تسمى شارجي بوزيتيفمون. le sens de migration يروح vers la cathode parce que la cathode elle est négative وهذه positif معناتها البوزيتيف يروح للنيجاتيف. الاستيدين لا شارج تاعو زيرو. علاش؟ باسكو 7.6 بالتقريب 7.58 معناتها ما كاش اون ميغراسيون ما يروحش ا droite ولا ا gauche. الchromatographie ou la échangeuse d'ions il y a une méthode de séparation qui permet l'identification et le dosage des différentes composés d'un mélange. Le principe est basé sur les différentes affinités des composés du mélange avec la phase stationnaire et la phase mobile. واش معناتها هذه؟ معناتها هي طريقة اللي تفرق لنا مختلف المكونات وتبين لنا شنو هذه من هذه. البرانسيب تاعها عندها دو فاز ستاسيونير اي موبيل. ديسبوزيتيف ينحي ليون ويبدلو بواحد اخر. هذه هي التجربه تاعنا. هاي ليك يكون عندنا ان سيبور فيه الداخل لا فاز ستاسيونير اللي هما هاد لي موليكول فيهم H+H+H+. تكون نديرو لها اون امبول اللي هي فاز موبيل باسكو سائله. هاد لا فاز موبيل نخلوها تسيل
هادوما اللي داخل سي دي بي ايشونجوز. تاع الكاتيون الغيزين تكون نيجاتيف، هادي تكون الغيزين نيجاتيف و لاسيد اميني تاعنا يكون بوزيتيف. في لو كا تاع غيزين ايشونجوز دانيون لازم تعرفوا باللي لا غيزين تكون بوزيتيف، هادي تكون بوزيتيف لا فاز ستاسيونير، و لا فاز موبيل لي اسيد اميني يكونوا شارجي نيجاتيفمون. معناتها البي اتش دو ميليو يكون كبير على بي اتش اي ميليو بازيك، وهادي الميليو اسيد مع البي اتش دو ميليو صغير على البي اتش اي. هادي لورد يكون ديكرواسون معناتها هابط، و لورد هادي يكون طالع كرواسون معناتها. ندوزو لتكنيك واحده اخرى اللي هي جل دو فلتراسيون كروماتوغرافي d'exclusion moléculaire. البرانسيب تاعها permet la séparation des protéines selon leur poids moléculaire، تسمى تفرق بين لي بروتين كبيره ولا متوسطه ولا صغيره، et purification شاك بروتين وحده. عندنا لا فاز ستاسيونير هادي، ولا فاز موبيل هي اللي طبع لنا هذوك لي موليكول تاعنا. الفير بارفوا يدخلوا في هذوك لي ترو بارفوا لا، الروج ما يدخلوش باسكو هما كبار، يمشوا برك اونتر لي موليكول. عامليك شوفوا كيفاش الروج جايين زعما عندك هكا، الروج يجوا منه. الفير لا، الفير خطره يجوزوا هكا، خطره ما يجوزوش. البلو يجوزوا كاع عادي، تسمى يروحوا منا ويزيدوا يعاودوا يولوا منا يزيدوا يولوا. بون مادام عندنا الروج هما اللي يهبطوا الاولين باسكو يجوزوا ديريكت في هذوك لي ترو، معناتها ليكسكلوزيون فوليوم تبدا بالروج، ومن بعد الفير باسكو هما اسرع يجوزوا غير شويه مرة يدخلوا مرة لا، والبلو هما الاخرين باسكو يجوزوا كاع عليهم. البوا موليكولير تاعنا يكون صغير ما كانت لا موليكول تاعنا صغيره. البوا موليكولير نحسبوه بالغرام على المول، بصح كي تكون لا موليكول تاع البروتين كبيره نحسبوه بالكيلو دالتون معناتها كاديا. دوكا ندوزو الاس دي اس بيج ولا ديترجون صابون. لا شارج هي المسؤوله على لو ديبلاسمون دي فييكول، نتسمح بتحرك البروتين. لا سيباراسيون ماشي على جال لا شارج باسكو كاع لي اسيد اميني فون ميغرير فير لا شارج بوزيتيف. Enfin, mais la séparation sera en fonction de la taille. تسمى على حسب لا taille اللي تصرنا لا سيباراسيون. البروتين يكون غولي، شوفوا كيش يكون فيه دي ليزون هذا اللي بالصفر، نديروا له الاس دي اس باش يتكسروا لي ليزون بالدي تي تي والبي ام او. شوفوا وتاني واش يصرالو يتحلل. ستركتور تكون لينيير اي ديرولي، شوفوا كيش تفتح لا ستركتور البنيه. وتاني كي تفرقوا هاد لي ليزون تاع هاد لي ليزون صفاره. البرانسيب تاع الاس دي اس بيج هي سيباري لي بروتيين ويمد لها اون شارج نيجاتيف. elle va migrer vers l'anode parce que chargée négativement معناتها تروح لانود لي شارجي بوزيتيف. دو سورت دو بروتيين، شوفوا هادي وشوفوا هادي شكون اللي كبيره. هادي تكون صغيره على هادي باسكو هادي راهي مفتوحه بارابور لهادي. شوفوا كيفاش نفتحوها لو كان نديروا لها الاس دي اس. الاس دي اس باش يدير هو يفتح لنا لا موليكول ويفرقهم لنا. شوفوا هادي كيفاش جايه، هادي الاولى تكون صغيره بصح كي نفتحوا هذيك اللي معقده بزاف نلقاوها بلي كبيره وشارجي نيجاتيفمون. هاديه كي يكونوا هكا بلا ما نديروا لهم الاس دي اس بيج تكون عندهم لا ميم فيتاس ولا ميم شارج و فورم ناتيف. كي يكون عندنا بوا موليكولير صغير معناتها تكون لا طاي صغيره وراحين ينتقلوا بعيد، تسمى فون ميغرير بلو لوان. شوفوا عندنا هنايا باش تفهموا، هاديه كي تكون عندنا لا موليكول تاعنا صغيره معناتها هي تروح الاولى بارابور لهادي. شوفوا هادي كي تكون معقده تسمى طول باش تلحق. هاد التجربه حتبين لنا اكثر واش كنت نقول مقبل. كي درنا البوا موليكولير كبير معناتها راح تطول باش تلحق ولا لا ميغراسيون تاعها بارابور اللي تكون صغيره. كي تكون صغيره معناتها راح تلحق بسرعه اكبر. هنايا كيما هادي كي نديرو بيتامير كابتو ايتانول راح نلقاو دو موليكول تاع 100 كيلو دالتون يحبسوا في جهه واحده ومربوطين بان سوفر.